أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء مجير. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عفي تعاليت يا ملي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جواد تعاليت يا ماء أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا علي تعاليت يا على أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ولي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا زارع تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عليم تعاليت يا عليم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مجيد تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج